يا مساء الفل عليكم. معاكم الضمير الألماني، والآن مع المحادثة المنتظرة مع عم فيليكس وصاحبي. جيت لك يا عم فيليكس، اما اشوف بقى ترد عليا ولا ايه؟ ما ترد يا عم فيليكس بقى، تتنك علينا ولا ايه؟ Hallo, wie geht's Ihnen? Hallo Felix, mir geht's gut. Woher kommen Sie? Ich komme aus Deutschland. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Berlin. Wie alt sind Sie? Ich bin 28 Jahre alt. Welche Sprache sprechen Sie? Ich spreche Deutsch und Englisch. Was ist Ihr Lieblingshobby? Mein Lieblingshobby ist Schwimmen. Okay, tschüss. Tschüss. عرفتني يا صاحبي اقسم بالله. طبعا عشان تشوفوا باقي الفيديوهات اللي جاية لازم تعملوا لايك للفيسبوك وسبسكرايب لقناة اليوتيوب وفولو على التيك توك. خلوني اتكلمت عربي ولاد اللذينة. مع السلامة.